السلام عليكم يا الحبايب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافيه. كنشكر الناس اللي كيدعموا قناتي صالحه الخياطة باللايكات والكومونتيرات زوينه، وكنشكر الناس اللي اول مرة انضموا للقناه، مرحبا بهم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، جيت نصايب معكم واحد الهبطه ديال الطراسن نصف طوق. نبداو على بركة الله. كنديرهم دائما بالفات المزرولين. كنعبر 36 سنتيم وكنشد سنتيم ديال الخياطة حتى الجلال. هذه جلابه نصف طوق بالعقيدات. نشدو سنتيم ديال الخياطة حتى لتحت. ملي كنهبطوا سنتيم ديال الخياطة حتى لتحت كنديروا الكرانه. هاد الكرانه كتخلي الهبطه مسرحه، ما فيها شي تكميش لا مشكرفه لا. صافي غنفتحوا الربوعه وغنبداو بالمفتل. كنفكو البريم واحد شوية، ما كنفكوش بزاف، كنفكوه بين وبين. ودائما كيف ما كنذكركم في الدروس السابقة، دائما البرا كتضرب في المفتل في الجنب ديالو. صافي بديت دابا بالمفتل من الفوق ديال من العنق حتى نبداو من العنق حتى الهبطه، وكنفتحوا دائما ديك الخياطة التحتانيه باش المفتل ما يجيش فيه شي عويجاج ولا. دائما كنفتحوا ديك الخياطة التحتانيه. انا راه كنشرح لكم شرح مبسط. الاخت اللي كانت قالت لي خدمي معنا شي هبطه بالطراسن ونصف طوق، انا هنا اختي كنخدمها معاك دابا. صافي دائما كنفتح ديك الخياطة التحتانيه. صافي وكنهبط بالمفتل. فوق الخياطة التحتانيه دائما، ونبقى هابطة بالمفتل حتى لتحت حتى الجلال. كنفتح هذيك الخياطة التحتانيه. صافي وكنتبعوا هاد المفتل كنخدموه حتى الجلال. صافي ملي كنخدموا هاد المفتل كنقطعوا هاد المفتل وكنهزوا الطرسان مخالف ديالو، باش هذاك الطرسان اللي غادي نديرو دابا حتى هو غادي نفتحو شوية، غادي نفكو شوية هذاك المفتل. هذاك الطرسان اللي غنبدا من التحت، الا درنا مفتل طرسان كتكون لينا واحد السبوله. انا غادي نوريها لكم دابا. راه بديت بالطرسان من جلال. من جلال صافي وكنطلعوا، ودائما كنروموا طرسان على المفتل. باش ما كيجيش شي l'espace من وسطهم ولا كيجيو رايمين بعضياتهم. واحد السبيب يلا شريتو جديد كيوقف ليا، كيجيني مزير، يلا كيشريتو جديد باقي ما طاعش في الخدمة. صافي دابا راه طالعه بالمفتل بالطرسان، المفتل هو الاول، ونطلع هاد الطرسان حتى البلاصة اللي مكرانيه فيها ديك 36 سنتيم، وغادي نوقف تما، غادي غنكراني هاد الطرسان وغادي نكمل بالمفصل باش يجيني في العنق في ديك 36 سنتيم، غادي تجيني فيها نفاتل بجوج من اتجاهين بجوج. انا وصلت حتى لديك الكران اللي درت فيها 36 سنتيم. صافي غادي نقطع. وغنهز المفتل باش نكمل به هذاك الكرانه ديال نصف طوق، باش تجيني من اتجاهين في نصف طوق غتجيني المفتل فيه بجوج. انا طلعت دابا المفتل. دابا غادي نيت نعاود نفس المفتل، غندير جوج مفاتل وغندير في الاخر جوج طراسم. انا دابا ركبت المفتل، غنمشي مع حتى ديك العبار اللي عبرت 36 سنتيم وغندور. صافي كنوقفوا تما الصباط البرا، كنوقفوا البرا وكندوروا كنعاودوا نوقفوا البرا وكندوروا باش كتجينا تما مقاد، الدورة كتجي مقاده. صافي وغنكملوا دابا المفتل حتى الفوق. ايوا المشاهدين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، هذا في هذا الاثناء ديروا لينا واحد ال like، واحد abonner، واحد ال commentaire زوين، وال partage مع الاهل والاحباب باش توصلوا بكل جديد. صافي غادي نطلعوا المفتل حتى الفوق. دابا غادي نديروا طرسان. دابا درنا جوج مفاتل ودابا غادي نديرو طرسان اي. غنديرو جوج مفاتل والطرسان بحال الثالث ديال الطراسن، الثالث ديال الخيوطه ديال جوج مفاتل وطرسان. صافي غنوصلو نفس الشيء ثاني حتى لديك نصف طوق، وندورو نوقفو البرة وندورو كذلك حتى القنت ديال المفتل اللي قبل هاد الطرسان. صافي نوقف البرة وندور باش كتجي الدورة زوينة فينيه. صافي ونطلعو. دابا غادي نزيدو الطرسان الاخير. نديرو الطرسان الاخير، ودائما نرومو الطراسن بعضياتهم ما يجيش شي l'espace ولا. صافي حتى كنكملو. كنوصلوا تما حتى لنصف طوق، وكنوقفوا دائما كيف ما المفتل الاول كما المفتل الثاني كيف ما الطرسان الثالث كيف ما الطرسان الرابع. دائما هذيك هي الطريقة باش كندوروا باش كتجي مزيانه هي هذيك. ايوا ها نتوما المشاهدين ديالي، دابا هذه هي الهبطه، كتجي مطلوقه وكتجي داك نصف طوق هو هذاك، كتجي الدورة هي هذيك. ايوا ها نتوما المشاهدين ديالي، دعموا هاد القناة باللايكات وبالكومونتيرات زوينة وبال partage. مع الاهل والاحباب باش توصلوا بكل جديد. فضلا ليس امرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى فيديو اخر بحول الله.